سلام الله عليكم جميعا كل المتابعين والمشاهدين أينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، أحييكم جميعا. الحمد لله أمطار اليوم أكثر من 3 أسابيع، وهي أمطار اليمن بشكل عام. هذه محافظة البيضاء الذي تشاهدوا، هذا في محافظة البيضاء. طبعا هناك في محافظة دمار، محافظة البيضاء قبل أسبوع يقولوا ما بش مطر، الآن مطر الحمد لله. اليمن ممطور، ما حد ينكر نعمة الله، نحمد الله ونشكره. وهذا كما تشاهدوا شلالات في محافظة دمار، يعني تحولت الجبال إلى شلالات من كثر الأمطار والسيول الغزيرة على جميع محافظات الجمهورية. يعني لها الحمد ولها الشكر. نسأل الله السلامة لجميع المواطنين وجميع المسافرين، بالذات المسافرين الخط الطويل مثل لا عدن أو لا تعز أو لا الوديعة، المسافرين. وهنا صنعاء، يعني أمطار هذا من محافظة صنعاء وليس من أمانة العاصمة كما تشاهدوا. والآن في هذه اللحظات أمطار على العاصمة صنعاء، وهذا الذي وصل الآن من محافظة صنعاء. فنقول لها الحمد ولها الشكر. اليمن ممطور وعلى مستوى الجزيرة العربية. هذا وتحياتي لكم، في أمان الله، دمتم بخير.